الشناق قبلي. العام اللي فات ربحت 2500 درهم في الحولي. هاد العام خصني نربح 3500، 4000 درهم. بغيت نمص دماء المواطنين، بغيت نطحنو، بغيت ندير الفلوس، الاموال، بغيت نخناز بالفلوس. غادي تربح بيك كاكا الشناق من بعد القرار ديال سيدنا. باش كتحس؟ شي راه غير الكلمة ديال الشناق فيها مشكل. اذا جيتي تفسرها، الشناق يعني واحد شارق على واحد، يعني شارق له على شي مشكل، يعني كانوا شارقين على المواطنين. عرفتي راه كانوا قاهرين عباد الله، طاحنين. الدري عاود ليا قبيلة على واحد السيدة في العيد اللي فات جمعت واحد 90 الف ريال بمشقة الانفس. عجبها واحد الحولي، قال ليها والو 5000 درهم، وبقات كتبكي علو كتبكي. قال ليها والو 5000 درهم، بصحتك يا وليدي. ما بقات لا 5000 درهم لا 4000 لا 3000. مسيو الشناق، comment ça va؟ من هنا كنشوفوا بان الشناق واحد الكائن اللي ما فيش غرام ديال الانسانية ولا رحمه ولا شفقه. يعني هذا الكائن مهما طرالو ما غاديش يبقى فينا بطبيعة الحال. وسرو واحد اللي كياخذ حوالي 3000 درهم ويبيعو ب 120 الف ريال ويقول لك رانا ضعت، هذا ماشي شناق، هذا شفار. واحد اللي كيشري حوالي ب 120 الف ريال وكيلصقوا لعباد الله مليون، هذا ماشي شناق، هذا نصاب. الحمد لله ملي جا القرار ديال سيدنا، اللهم لك الحمد، كاع المغاربة فرحوا. عرفتي راه المغرب كامل فرحان، المغاربة كاملين فرحان الا هما. كاينين الناس اللي كتربح ديك البركة ديال، ولكن قلاه. هو كيبغي يشري ب 40 ويبيعوا لك انت 100. الا كان فيه شوية الانسانية ولا شي حاجة يربح معاك واحد 1000 ولا 1500. وعارفين واكلين العصا، رغم ذلك كيزيدوا يطحنوا فيك. اللي غادي ياكلها في هاد القضية هما الكسابه، يعني الدراوش. ولكن كاين شي كسابه بعض المرات ملي كيسمعوا الغلا وديك الشائعات ديال غالي غالي غالي، حتى هما كيركبوا فوق الموجه ديال الشائعات، حتى هما كيبقاو يخبطوا المواطن. كاين الناس المزيانين وكاين الناس الخايبة في اي حاجة، في الكسابه، في الشناقه. لكن انا بغيتها في الشناقه اللي كانوا كيعطبوا عباد الله، بغيتها ليهم، فرحت. بحال واحد قال لك شريت 10 المليون ديال السلعة، بالنسبة له سلعه ماشي بحال الحوايج، فهمتي، وخصو يربح. دابا انا غادي نضيع خويا، بغيت لك الضياع. قال لك تسلفت، انت اش داك تسلف اصلا؟ انت اصلا كنتي ناوي تضيع عدد ديال عباد الله. يعني باش الواحد يتعلم يبقى يحس بخوه، كلشي باغي يدير الفلوس، كلشي باغي يطحن عباد الله. يعني هاد الظاهرة ديال الشناقه خصها تحارب في اي مجال. مثلا بحال السيد اللي دار السردين 5 دراهم السردين، يعني هذاك فرش بزاف د اللعيبات، فهمتي، كناش عارفينهم حنا، هذاك ال domaine ديالو. حنا بغينا منا البياع والشرايه، ماشي بيننا وبين ما بين البياع والشرايه 7000 سمسار. اخر واحد يفكر فيك هو الشناق. وبلغ له سلامي و partager معاه وقول له مبروك العيد. Why would I throw in the towel? I just got in my bag.